بكم أزول فلاون. هذا ثقة كما عودتكم، رانا كما يقولوا رانا très stressés على هذا كما يقولوا اللي داروا لنا الحجر هذا اللي راح يبدا من الوحدة، من 5 تاع الصباح للوحدة تاع العشية. المهم حنا راح نقولوا les clients تاعنا الاوفياء والعائلة الكبيرة تاعنا مرحبا بكم toujours معنا. اليوم رانا الخميس، غدوه الجمعة. مرحبا بكم بالجمعة، toujours في هذا الثقة رانا نفتحوا على جالكم كما يقولوا من 7 تاع الصباح حتى الوحدة تاع العشية. مرحبا هذا الثقة كما عودتكم toujours باش تكون خدامه عندكم، باش نخدموكم، باش نعاونوكم، باش نفرحوكم. تجوا لعندنا رانا دايرين remise مفاجات، مفاجات الخطرة مش راح نقول لكم، لازم انتم تجوا تحضروا لعندنا باش تشوفوا مفاجات تاع les chambres اللي رانا دايرينهم لكم. هذا الثقة كما عودتكم نقول لكم toujours مرحبا بكم toujours في المحل تاعنا. المحل تاعنا هو tellement واسع، بصح بكم انتوما والله غير يزيد يتوسع ويزيد يتوسع ويزيد يتوسع، وحنا قلوبنا toujours راه موسع ليكم. مرحبا بكم، سلام.